حفلنا الكريم، يسرنا أن نسرد عليكن في هذه الليلة الحالمة قصة حلم صار حقيقة، وفكرة أصبحت واقعة، وحبرا على الورق صار عملا حيا. إنها الإدارة النسائية في مكتب تندح التعاوني للدعوة والإرشاد، فها هي تكمل عامها السادس، تكبر عاما بعد عام، تزهو وتتبختر كالملكة واثقة الخطى، تتكلم عنها إنجازاتها وتسمو بها مسيرتها. كل عام لها بصمة، وكل عام لها ثمرة، وكل عام لها تميز. وفي عام 1438 راهنت على السباق وتخطت الحواجز ونثرت بذورها في أرجاء مدينتنا الجميلة، فوصل عبقها كل بيت وقطفت زهورها كل يد. فكان لها في المصليات حكاية عبر 41 محاضرة وكلمة وعظية، وبلغ عدد المستفيدات 1500 مستفيدة. وكان لها مع الأسر المنتجة حكاية عبر برنامج الهدف الذي أقيم 3 مرات، وكان لها مع الصغيرات حكاية عبر برنامج قبل أن أنام في المدارس الابتدائية وبرنامج الداعية الصغيرة، وبلغ عدد المستفيدات 82 مستفيدة. وكان لها مع الفتيات حكاية عبر برنامج رواد الإبداع في 4 دورات أقيمت في المدارس المتوسطة والثانوية. وكان لها مع الكبيرات حكاية عبر برنامج عائلتي أولاً، والذي تضمن 4 حملات، وبلغ عدد المستفيدات 425 مستفيدة. وكان لها مع طالبات العلم حكاية عبر دروس شرح أسماء الله الحسنى، وبلغ عدد المستفيدات 161 مستفيدة، ودروس فقه الطهارة، وبلغ عدد المستفيدات 63 مستفيدة. وكان لها مع المعلمات حكاية عبر برنامج روح وريحان، من خلال توزيع 15 حقيبة تثقيفية على جميع المدارس. وكان لها في رمضان حكاية عبر برنامج نور على الدرب، وقد بلغ عدد المستفيدات منه 400 مستفيدة. وكان لها في 10 ذي الحجة حكاية عبر ملتقى نلتقي لنرتقي، وبلغ عدد المستفيدات 400 مستفيدة. وكان لها في الأعياد حكاية، حيث وزع 500 عيدية للأطفال و45 بطاقة معايدة. وكان لها مع الجاليات حكاية، حيث بلغ عدد المسلمات في عام 1438 24 مسلمة جديدة، من خلال زيارات ميدانية وزيارات لمقر الإدارة النسائية، وتوزيع الحقائب الدعوية والمطويات على كل الجاليات المسلمة وغير المسلمة. ولا زال الحلم يتكرر، والفكرة تتطور، والأحبار تنثر، ولم يكن ذلك إلا بتوفيق من الله وعون، ثم بمشاركة حبيبات متعاونات وفاضلات داعمات، لا يجزيهن المقام ولا المقال، بل يجزيهن من أحصى لهن تلك الأعمال. مع تحيات منسوبات الإدارة النسائية بمكتب تندح التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات.